السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. مرحبا بكم متابعينا الأعزاء دائما في قناتكم قناة جلال فيديو. كما تشوفوا قمنا بزيارة لبيرونا. السمانة اللي فاتت كان شوية المطر وكذا ما عمرش قبالة. جبنا لكم أسعار مختلفة، سوناكوم، جاك، ايسوزي، هيونداي، مختلف يعني الشاحنات. ما تنسوناش بال like ومشاهدة طيبة للجميع وإلى اللقاء. وسامكم ساعة هنا. صبر لي محرز ها. هكا شنو؟ صبر لي محرز على الكاميون تاع. بعد خليفة المدري بعد. هذا هو. صبر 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 320. سامكم 320. الله يبارك. sachet مليح، كلشي مليح. كلشي مليح. يا ودي يهضر معاها. روعه راه مرشيه. ها هو كيمولا. ها هو مرشيه. نسومو فيه 300 عطيته 320 ما حبش يبيع. انا وليت يا راك شوية عندهم الحق. عطيته 320 ما حبش يبيع. normalement حشمتوه. تحب تخلي ال numéro عمي؟ يحشم صح. خلي عمي عندي اربع نوامر، ال numéro اللي يعجبك. قد ال numéro؟ مارك ال numéro خلي باش 0 6 96 94 04 84 84. ربي يبارك فيك، ربي يجيب السوق تعيشوا. numéro قديم يدي ولا يدي؟ اعطي له يدي برك. السلام عليكم. سموهم 140. تحب تخلي ال numéro صح؟ تحب تخلي الرقم تاع التليفون؟ هو ال sachet تاعو. السلام عليكم. وسموكم 140. تحب تخلي ال numéro كش معيطوا لكم؟ تحب تخلي الرقم كش معيطوا لكم؟ قد الرقم تاع خويا؟ 0778 27 70 64. كلشي مليح، moteur، sachet، la boîte. ال sachet قارط على جهة. كيفاه قلت لي ال sachet واش؟ دير bloc 50. وال sachet قارط على جهة، جيت البطاريات م renforce. ها تعيش بالخير، عطيتني ال numéro c'est bon. يا تعيش بارك الله فيك. انا في طفل صغير. السلام عليكم. شما سموكم هنا؟ تحب تخلي ال numéro كش ما عيطوا لكم؟ تحب تخلي الرقم؟ ها؟ تليفون حابس. الله غالب، باب ربي ما ساموش هذا. ها يا سيدي ها مصورة. شنو سموها؟ ترى نزيدو نشوفو هذا. السلام عليكم. والسلام اخويا. 85 sachet مليح، كلشي مليح. تحب تخلي ال numéro باش نعيطولك اصاحبي؟ ولا تبيع هنا برك؟ يا ربي يبارك فيك. سامو 85. نشوفو هذا 04 2011. السلام عليكم. وسامكم هنا الشيخ؟ 280. تحب تخلي ال numéro نصوروه؟ يا معليش تفاهم. قد الرقم تاع عمي؟ 0666 53 43 87. sachet، ال moteur، la boîte، كلشي مليح. ربي يبارك فيك يا عمي، ربي يجيب السوق، ربي يبارك فيك. السلام عليكم. والسلام اخويا. 310. واش ماشي؟ ماشي 374. 374. تحب تخلي ال numéro عمي كش معيطوا لكم؟ غنصوروه برك ولا قد ال numéro تاع عمي؟ numéro مارك. 06 06 71 71 88 88 و 38. 38. والعواده واش فيها عمي؟ عاود ما فيش. ما فيش. ربي يبارك فيك يا عمي، ربي يجيب السوق ان شاء الله. غادي يتبع فيك. ربي يبارك فيك يا عمي، ربي يعيش تعيش. نزيدو نشوفوا لكم شوية سوناكوم ومن بعد كنا نبدلوا ان شاء الله. السلام عليكم. صباح الخير عمي، واش حوالك لاباس؟ واش سموكم في المبروك؟ 170. يا ربي يبارك في سلعه. ها؟ سلعه. سلعه مليح، كلش مليح. او شيء جديد. الله يبارك. تحب تخلي ال numéro عمي؟ ها؟ تخلي الرقم تاع الهاتف؟ قاعد الرقم تاعك. 62. 06 62 80. 80 21 82. sachet مليح، كلش مليح. ربي يبارك فيك عمي، ربي يجيب السوق ان شاء الله. ها جاك. ها هاني بعيد اخويا، وانا وجهك تاعك هاني بعيد عليك. تصور كاميون دقيقة برك. هو سامك فيه؟ عطونا 148. 148. واش فيه المعاود واش ما فيه؟ معاود ما فيش، فيه راه كره في الباب صغيرة برك. في الليل هذاك يبان وين الصبيغه. 130 هذا داداس، موتور مش مفتوح، la cabine تاعو تطلع، كلش تاعو مجهز، يروح يخدم على روحه. الرقم 076 10 51 69. يا فرد. وعندنا لبن، زيد تصور لبن هذا. يا روح. نفس الحكاية. نفس ال numéro كلش تاعو. 95 نفس ال numéro. عطاوهم 95. ها ربي يبارك فيك. ربي يحفظك السيد هذا. مليحة. تعيش. نهار كامل انا الفيسبوك هاني شفته قدامي يطلبوا لي رجلي ياسر. ربي يبارك فيك امين ان شاء الله. تعيش. صوروني. انا نشوفك على الفيسبوك. واش سمعت الفيسبوك؟ 430. 430. حاب تخلي ال numéro عمي؟ ها؟ حاب تخلي الرقم؟ ها؟ قده. 0664. 0664. 52. 52. 98. 98. 68. 68. واش ماشي عمي؟ 367. 367. لا وادا ما فيش. ما فيش. ربي يبارك فيك يا عمي تعيش. انا نفرح من الجاك. ما كانش. كملوا منا، هيا كملوا منا. واش عنوان؟ السلام عليكم. سموكم في الجاكا 143. واش فيه معاود؟ واش تحب تخلي ال numéro باش نعيطولك الشيخ؟ ما تصورلوش انا دقيقة كيف دقيقة الشيخ تخلي ال numéro normal. قداه ال numéro تاعك؟ 0664 47 58 66. ربي يبارك فيك يا شيخ. الله يعطيك الصحة. أنا من الناس اللي معجبين بيك وديما ندير التلفزيون. ربي يبارك فيك. كل جمعة في الليل 10 تاع الليل نتفرج على التلفزيون. راهو الشغل رانا هذيك هي l'affaire تاعنا. جيتي للسوق وقعد في الدار. في الدار. يعطيك الصحة ربي يعاونك. ان شاء الله بارك الله فيك. ربي يعيشك.